بسم الله الرحمن الرحيم. حضن يسوع محمدا ودم السماء توقدا يتلوك أنت الفدا ولك الفدا خاب الذين على المدى خلوك ستثور بك الأبات وتموت بك الطغاة وتعود لك الحياة. فإذا العروبة شفتت وتصهينت وتأمركت نأتيك بفوارس الله ابشري ومن اليهود تحضري نفديك. فستنكسر القيود وسيتحد الوجود هي مقبرة اليهود. حضن يسوع محمدا ودم السماء توقدا يتلوك أنت الفدا ولك الفدا خاب الذين على المدى خلوك ستثور بك الأبات وتموت بك الطغاة وتعود لك الحياة. فإذا العروبة شفتت وتصهينت وتأمركت نأتي